سوف نتحدث اليوم عن شكل رباعي غالباً ما ترونه عندما تذهبون إلى الشاطئ، وهو الطائرة الورقية. قرر علماء الرياضيات أن شكل الطائرات الورقية مثير للإعجاب، وأضافوه إلى قائمة المصطلحات الرياضية. فهذا الشكل يشبه متوازي الأضلاع أو المعين. إنه نوع آخر من الأشكال رباعية الأضلاع، ولتستفيدوا منه في الرياضيات عليكم تعريفه بدقة أكثر. شكل الطائرة الورقية يحتوي على زوجين من الأضلاع المتطابقة مع بعضها البعض. فعلى سبيل المثال، هذا الطرف وهذا الطرف متطابقان، كما أنهما متلامسان، فلديهما نقطة نهاية مشتركة. إذن، لديكم زوج من الأضلاع المتطابقة والمتجاورة، بينهما نقطة نهاية مشتركة. ولديكم زوج آخر من الأضلاع المتطابقة، وهما متجاوران، ولديهما نقطة نهاية مشتركة أيضاً. لذا، التعريف الأول لشكل الطائرة الورقية هو شكل يحتوي على زوجين من الأضلاع المتطابقة والمتجاورة. الآن، فكروا بالتعريف الآخر. إذا كانت الأضلاع المتطابقة غير متجاورة، ماذا سيكونان إذن؟ يمكن للأضلاع المتطابقة أن تكون متقابلة. فإذا كان هذان الضلعان متطابقين، لكن لا توجد بينهما نقطة نهاية مشتركة، سيكون لديكم شكل رباعي الأضلاع. لديكم ضلع هنا مطابق لهذا الضلع، ولديكم أيضاً ضلعان متطابقان هنا وهنا. في هذا الحال، عندما يكون لديكم زوجان من الأضلاع المتطابقة وليسا متجاورين بل متقابلين، ولا يوجد بينهما نقطة نهاية مشتركة، فإن الشكل هنا رباعي أضلاع بالتأكيد. لا زال لديكم 4 أضلاع. شكل الطائرة الورقية هو شكل رباعي الأضلاع، وهذا الشكل رباعي الأضلاع أيضاً، لكنه ليس طائرة ورقية، وإنما هذا الشكل هو متوازي أضلاع. وقد رأيتم هذا الشكل عدة مرات سابقاً. يمكن تصميم شكل الطائرة الورقية بطرق أخرى ممتعة. ترون هنا أن هذين الخطين لشكل الطائرة الورقية متعامدان، وهذه خاصية من خصائص شكل الطائرة الورقية. هذان الخطان أو القطران متقاطعان بزاوية 90 درجة. الشيء الآخر المعروف عن شكل الطائرة الورقية هو أن كل واحد من هذين الخطين ينصف الآخر. لذا يمكنكم تصميم شكل الطائرة الورقية بهذه الطريقة. ابدأوا بخط أولاً، وبعدها ارسموا خطاً آخر عمودياً ينصف الخط الأول بزاوية 90 درجة. هكذا. إذن، هذا الخط ينصف هذا الخط، أي أن هذه القطعة مساوية لهذه القطعة. وبعدها، إذا وصلتم نقاط النهاية لهذه القطع، ستحصلون على شكل الطائرة الورقية، وسيبدو مشابهاً لهذا. وهنا مجدداً، هذا الضلع مطابق لهذا الضلع المجاور، وهذا الضلع مطابق لهذا الضلع المجاور. لكن ماذا سيحدث إذا كان هذان القطران متعامدين وكلاهما منصف للآخر؟ ماذا سيحدث في مثل هذه الحالة؟ سأرسم خطاً وخطاً آخر. هذان الخطان متعامدان ومنصفان لبعضهما البعض، وبما أن الخطين متعامدان ومنصفان لبعضهما، فهذا الجزء مساوي لهذا الجزء، وهذا الجزء مساو لهذا الجزء. ما زال لديكم شكل طائرة ورقية مطابق لشروط نوع آخر من الأشكال رباعية الأضلاع. جميع الأضلاع متساوية ومتوازية، أي أن الشكل الذي أمامكم هو المعين، ويعتبر المعين نوعاً آخر من رباعيات الأضلاع.
هذان القطران متساويان في الطول، وكلاهما متعامدان ومنصفان لبعضهما، أي لديهما الطول ذاته. إذن، الضلعان متساويان في الطول، كما أنهما متعامدان ومنصفان لبعضهما، أي أصبح لديكم شكل رباعي آخر، وهو المربع. وأي مربع هو معين أيضاً، وكل معين يطابق شروط شكل الطائرة الورقية، لكن ليست كل طائرة ورقية مطابقة لشروط المعين أو المربع، حيث يتألف شكل الطائرة الورقية من زوجين من الأضلاع المتطابقة المتجاورة.